السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. بإذن الله هنعمل صوابع زينب بكل اسرارها. وازاي تنجح معاكي من اول مرة، وازاي تشرب الشربات وتبقى جميلة ومقرمشة من بره وطرية وحلوة كده ومستوية من جوه. بس انتي تتبعي الخطوات واحدة بواحدة، وان شاء الله لو اول مرة تتفرجي على قناتي ياريت ما تنسنيش في عمل اللايك والاشتراك في القناة. عشان اللايك هو اللي بيرفع القناة وبيخلي يعني اكتر عدد بيتفرج ويستفيد كمان من الوصفة بإذن الله. اول حاجة هنسمي ونصلي على الرسول ونقول احنا عملنا ازاي صوابع زينب. احنا النهاردة ان شاء الله عملناها بطريقة موفرة جدا من غير سمنة ولا زبدة. هنعملها بربع كوباية زيت، ويعني بأقل تكلفة هتقومي تعمليها بكل سهولة. لو عندك كوباية دقيق واحدة هتقومي تعمليها وتفرحي ولادك بأقل تكلفة بإذن الله، وكمان تشرفك قدام ضيوفك. طبعا احنا في الشتاء بنحب الحاجات الحلوة، مع كوباية شاي بلبن. ان شاء الله هتعجبك وهتقومي تعمليها وهتعمليها كتير، لان هي سهلة جدا وما بتاخدش وقت، ما بتاخدش اي وقت يعني في المطبخ، ولا بنقفه كتير، وما بتاخدش غلبة يعني ما بتاخدش غلبة جدا يعني. آه، سهلة جدا. اول حاجة احنا عملنا ايه؟ انا جبت كوباية دقيق فاخر، دقيق يعني لجميع الأغراض، أو يعني دقيق لجميع الاستخدامات. كوباية دقيق نخلتها، ونص كوباية من دقيق السميد نخلته برضو. وبعد كده مش هنحط طبعا طبعا في ناس بتعمل الصوابع زينب بتتنفخ جامد منهم علشان هم بيكتروا الخميرة. لا، انتي الأسرار المحلات أو الناس اللي بتعمل صوابع زينب والحاجات الحلويات الشرقية ما بيكتروش من المواد الرافعة علشان ما تنفش معاهم جامد، والرسمة كمان بتروح لما انتي بتكتري الخميرة. انا يعني معلش يعني اسفة ان انا بتكلم كتير. انا يعني عشان عاوزة اوصلك المعلومة واوصل المعلومة للبنات اللي لسه جديدة، فانا بتكلم بالراحة وبعيد وازيد في الكلام علشان خاطر يوصل يعني توصل المعلومة صح. فانا حطيت كوباية الدقيق على نص كوباية السميد، يعني كوباية دقيق وكوباية ونص كوباية سميد. حطيت عليهم ربع معلقة من الخميرة، معلقة صغيرة من السكر، ما تحطيش برضو سكر كتير. وضفت كمان باكو من الفانيليا عشان تديلها برضو طعم حلو للعجينة. وطبعا ربع كوباية من الزيت. ضفت الخميرة، ضفت الخميرة والملح والسكر وقلبتهم المواد الجافة كلها. وبعد كده جبت يعني على المية طبعا على حسب الدقيق اللي عندك. هي خدت مني نص كوباية مية دافية، نص كوباية مية دافية. ممكن يعني تاخد منك انتي اكتر او اقل على حسب نوع الدقيق. فضفت المواد الجافة وقلبتها. وبعد كده يعني بعد كده ضفت عليهم ربع كوباية من الزيت. وبعدين قلبتهم كأني بعمل كحك او بعمل قراقيش. يعني قلبتهم لغاية لما الدقيق عمل معايا زي حبيات الرمل. وبعد كده برضو عملتهم بايدي، بستهم يعني عملية البس، بحيث ان العجينة تبقى معاكي مفرولة وطعمها حلو كده، تبقى طرية من جوه مش مكتومة ومقرمشة من بره. الطريقة دي لازم تبسيها كويس، وبعد كده تضيفي عليها المية شوية بشوية. المية تكون دافية عشان احنا في الشتاء. في الصيف مفيش مشكلة، اعمليها بمية ساقعة عادي، مش هيحصل حاجة يعني.
بس احنا طبعا بنحط مية دافية علشان خاطر المية الدافية بتسرع عملية التخمير. فاحنا ايه بحط مية دافية عشان تساعد الخميرة ان هي ايه، العجينة ان هي تخمر. بعد كده بعد ما سبتها لمدة 5 دقايق، ما تسيبهاش كتير عشان برضو ما تتنفخش منك في الزيت، لان هي بسهولة ان هي تتنفخ. كده انتي لما بتطولي في عملية التخمير جامد بتنفش معاكي. يعني انت شايفة الصوبع ما شاء الله رفيع اهو، مفهوش حاجة، لكن بعد كده في الزيت هتشوفيه اتنفخ. طبعا اي حاجة بتشكليها، اي حاجة عاوزة تشكليها بيها، يعني عندك مثلا الصفاية اللي بتاعت الزيت، عندك المبشرة الصغيرة دي، عندك اي حاجة تشكلك يعني شكلي بيها، يعني هتديلك اي شكل. عاوزة تشكلي مثلا بمصفى، تشكلي باي حاجة. انا شكلت بالصفاية بتاعة الزيت، وشكلت من المبشرة الصغيرة. زي ما انت شايفة الصوبع زي ما هو، ما اتنفخش جامد في الزيت. يعني ما يعني انت كل ما تسيبيها تتخمر اكتر، كل ما تبقى معاكي مش حلوة وتتنفخ كده وما تبقاش حلوة. لكن لما تسيبيها لمدة 5 دقايق هي وانت بتشكليها هتخمر معاكي. العسل طبعا انا حطيت كوباية من السكر وحطيت كوباية من المية، كفاية قوي. لو انت عاوزة تزودي مفيش مشكلة. حطيت نص معلقة من العسل الجلوكوز، وحطيت عصرة ليمونة. طبعا كلنا شطار وبنعرف نعمل السيستم